بنبص هنا على السؤال التالي. A 37-year-old man presented to the urology outpatient department having been referred from the fertility services. يعني هم واضح ما لقوش حاجة في الفيرتيليتي بروسيس نفسها، لكن هي في حاجة urological condition ايه ممكن تبقى هي سبب المشكلة اللي عند الراجل ده. He has had multiple failed attempts to conceive a child with his partner. كذا مرة بيحاول يخلف ومش قادر، ففي فاكتور، وبتوع الفيرتيليتي قالوا دي حاجة يورولوجي. نشوفها. Of note, he experiences a dragging sensation within his right testicle which often causes him discomfort. يعني عنده dragging feeling كده في الرايت تesticle وعامل له شوية discomfort. ممكن يبقى هيرنيا، ممكن يبقى سيست، ممكن يبقى فاريكوسيل، ممكن هيدروسيل. الدراجنج بين ده ممكن يبقى من كذا حاجة. However, on examination of the scrotum, the testicle and epididymis appeared normal. يبقى التستيكل كانت normal والepididymis normal. في حاجة بقى تانية بره دول. However, the cord structures were boggy and felt like a bag of worms. حاجة كده ايه تتحرك تحتيها كأنها bag of worms. هو ده وصف كلمة boggy يعني. This did not trans-illuminate nor is it tender nor it is tender. يعني لا هي بالترانس illuminate ما هي سيست ولا تندر عشان نقول في اوركايتس او حاجه كده، ما احنا قلنا التستس كانت سليمه. There is an associated cough impulse. مع الكف في impulse كده محسوسه، فطبعا ممكن ناس ايه تفكر في هيرنيا impulse on cough، ولكن الباج اوف ورمز دي كاركترستيك لحاجه معينه هنا في اليورولوجي اللي هي الايه الفاريكوسيل. لما تتحس باج اوف ورمز معروفه من شكلها. This did not هنا بيقول ايه from the following list select the next most appropriate diagnosis associated with these findings. واضح هو بيوصف باج اوف ورمز بوجي فيلينج كده هوت، وفي شويه انفيرتيليتي انها التمبريتشر تبقى عاليه بسبب الفاريكوسيل حوالين السبيرمز، ممكن تاثر في بعض الحالات وتعمل انفيرتيليتي. وده هو شكل الايه الفاريكوسيل، يعني ده النورمال اهو. شوف الفينز هنا عامله ازاي، بتدي البوجي فيلينج وتدي فيلينج باج اوف ورمز. فتيبيكالي الحاله دي كانت حاله ايه فاريكوسيل هي اللي عامله ايه المشكله كلها، والوصف طبعا ايه تيبيكال لحاله ايه فاريكوسيل زي ما احنا شايفينها كده. عندي هنا بعد كده حاله 46-year-old woman presents with 12-hour history of severe epigastric pain. يعني واحده عندها 46 صغيرة presents ب 12-hour history of severe epigastric pain radiating to her back. هو بيهتموا جدا في الامتحان ده بحالات الايه البنكرياتايتس، واضح ليه abdominal pain radiating للباك، لان دي كونديشن يعني لازم تتعرف بدري وتتلحق بقدر الامكان في اسرع صورة ممكنة. It is associated with profuse vomiting رهيب من البين، typical برضه مع البنكرياتايتس. She is currently awaiting a cholecystectomy for gallstones. ده بيأكد لنا الحالة ان احتمال ستون منهم دخلت وسدت ودخلت في obstructive يعني بنكرياتايتس اللي هي بتقلب بهيموراجيك بنكرياتايتس بعد كده مشكلة كبيرة. And her abdominal X-ray reveals a sentinel loop sign اللي هي بقى في السمول باول، اللي هي جزء كده ايه الياس محدود مش باراليتيك الياس فيها كلها في حته الانفلاميشن بتاع البنكرياس كده حته انتستين ايه مليانه هواء كده هوت ومش بتتحرك. دي هي دي الايه تيبيكال سنتينل لوب ساين نتيجه الايه الانفلاماتوري كونديشن اللي حواليها بسبب الايه البنكرياتايتس. وات از ذا موست لايكلي دايجنوزس؟ هو الحقيقه احنا قلناها من البدايه اللي هي دي حاله بنكرياتايتس acute abdominal pain radiating للباك في عيانه عندها history of gallstones. ده مع الشكل ده typical على طول، وسنتينل لوب ساين في الاكس راي، كل دي تساعد في التشخيص. زي هي دي السنتينل لوب ساين ممكن تبقى موجوده في اكتر من مكان على حق. يعني هي دي الاشعاعيه دي مش مبينه بس هي يعني معموله بطريقه انها تبين كذا حاجه. يعني ممكن دي تبقى لو هي هنا افكر في بنكرياتايتس، فكرتها وجود انفلاميشن. لو هي في المنطقه دي
افكر في احتمالات الدايفرتيكولايتس، ممكن تبقى في الابندسايتس موجوده. فالسنتينل لوب ساين ما هياش ايه حاجه خاصه بمرض معين، ولكن هي خاصه بانفلاماتوري كونديشن توقف حركه الايه، تقلل حركه الامعاء في منطقه، فتعمل لوكالايزد إلياس كده، تعمل ايه واتس كول سنتينل لوب ايه ساين. او هنا هوت عندي هنا كات اوف ساين ان مفيش اير بعد كده، لان هو الحته دي مش عارفه تتحرك من الانفلاميشن اللي حواليها، منطقه ترانسفيرس كولون والبنكرياس مشلوله خلاص، الامعاء هنا مش عارفه تحرك الهواء وتزق هنا هوت، فتلاقي كات اوف ساين هنا هوت مفيش اير نازل في الحته دي. لو تاخدوا بالكم في اير في المناطق دي، ترانسفيرس كولون جاي هنا مفيش خالص، ففجاه ايه اللي مفيش، ايه اللي مخليها مشلوله هنا، يعني حاجه مخليه ترانسفيرس كولون حواليه التهاب شديد مش عارف ايه يكمل ايه الحركه. ولكن هي الحاله بتنطق بالهيستوري اوف جول ستونز، بالبين في الابيجاستريم رادييتنج للباك. طبعا احنا مش بنعتمد على الاكس راي في التشخيص النهائي، يعني دي بتساعد، ولكن اهم حاجه عندنا في البنكرياتايتس الاميليز ليفل العالي قوي، والسيتي سكان الحقيقه رهيب في التشخيص. السؤال الجاي 30-year-old woman gravida 4 para 2 abortus 1، ده حاططها بطريقه مختلفه at 29 weeks gestation because of the sudden، يعني هي معلش السؤال فيه حاجه غلط في الاستراكشر بتاعه، يعني 100% ايه came because للكلينيك او للامرجنسي روم because of a sudden onset of painless vaginal bleeding، يعني جت الكلينيك او الامرجنسي روم بالsudden onset of painless vaginal bleeding وهي حامل. في ال 29th weeks of gestation جت الامرجنسي painless vaginal bleeding that soaked 4 perineal pads، يعني كمية بلاد كتيرة. The mother vital signs are normal، يعني الحمد لله ما دخلتش لسه في شوك او كده. and ال fetal heart tracings، دي اختصار fetal heart tracings، يعني قصده الهارت ريت والمونيتورنج كانوا نورمال، فالفيتس تمام زي الفل. at this time what should you do؟ هنا حالة painless باختصار يعني vaginal bleeding، she came للemergency room، وناسي الكلمة هنا معلش، because of sudden onset of a painless vaginal bleeding. فدي طبعا في احتمالات توضع، ولكن في قواعد عامة في هذا الأمر، إن أنا غالبا أحب أبدأ بإيه؟ ان انا اوردر الالترا ساوند، لان هنا في خطوره ان انا ادخل اعمل بي في لحسن تكون بلاسينتا بريفيا وانا اللي انديوس مور بليدنج، تبقى مشكله اكبر. اللي يكون في بريماتيور رابشر ممبرينز، وممكن ده انتروديوس انفكشنز. فالفكره العامه ان احنا في حالات حاجه زي بينلس فاجينال بليدنج واحتمالات بلاسينتا بريفيا الى اخره، يفضل ندخل ايه نون انفيزيف بالترا ساوند الاول. دي اول حاجه ايه بتتعمل اوردر الترا ساوند اكزامينيشن. مش معقول ادخل اعمل سيزيريان سيشن وانا مش عارف التشخيص، يعني ده بداهه. سند البيشنت هوم اون بيد ريست، مستحيل واحده بتنزف اروحها الهوم، يعني ما ممكن تطلع ديساستر موجوده. هوسبيتال اوبزرفيشن وتيكولوسيس از الكلام ده مش منطقي قبل ما ادخل اشوف ايه الكونديشن بالترا ساوند، يعني ده اول ستيب. فانا عندي هنا حالات البينلس فاجينال بليدنج، ادي البلاسينتا بريفيا اهي، بنخاف نعمل بي في، بنطمئن الاول دايما بنون انفيزيف ان ايه المشكله بالظبط، وبعد كده نبدا ايه المتخصص يديل مع حاله البلاسينتا ايه بريفيا. او البليدنج ايا كان سبب، ممكن يبقى سبب اخر هنا، ولكن ان جنرال في حالات اللي انا شاكك في واحده زي كده في الوقت ده بينلس فاجينال بليدنج احتمال بلاسينتا بريفيا، وايا كان السبب هنعمل الترا سونوجرافي في الاول عشان ايه نعرف السبب، وبعد كده نبدا ايه نفكر بقى هنعالج ازاي. عندي هنا آخر سؤال في الموديول ده 75-year-old man presents with severe central abdominal pain. يبقى واحد عنده 75 سنة presents بسيفير central abdominal pain radiating to the back and يعني حصل البين ده radiating للباك. طبعا مخي ممكن يقول بانكرياتايتس، بس هنا قال إضافة بقى مختلفة، العيان ده كولابست، دخل في كولابس مفاجئ.
يبقى في حاجه تانية. ايه الحاجه التانية؟ ممكن تبقى epigastric pain radiating للباك وتعمل شوك ويكولابس على طول، اللي هي rupture aortic aneurysm. دي من يعني في السن ده ممكنه جدا طبعا في الاولد ايج ده. His past medical history includes hypertension، دي تمشي معاه، and angina تمشي مع weakening في الوول من atherosclerosis ودايلاتيشن مع aneurysm، وفجاه ايه تفتح الانيوريزم يدخل في الكولابس ده مع الابدومينال بين الرهيب اللي بيبقى شورت بيريود لانه بيدخل في كولابس بعدها. On examination there is peripherally shut down, pale, hypotensive, tachycardia. يعني معلش اكسكيوز يعني اللغه هنا مش واضحه، بس ايه العيان كان بيل جامد قوي، ده يمشي مع الشوك، هايبوتنسيف وفي تاكيكارديا، كل دي اعراض شوك with distended ايه abdomen and tender epigastrium، ودي ايه من مكان الرابتشر. what is the most likely diagnosis؟ هنا طبعا الحقيقه في عيان old age بيجي له acute epigastric pain radiate للباك ويكولابس suddenly ويدخل في الشوك، دي مش البنكرياتايتس. البنكرياتايتس بيبقى جاي لك وهو بالبين والراديشن للباك وموجود كده، لكن ما بيدخلش في الكولابس المفاجئ والشوك المفاجئه قوي دي. في الاحتمال كبير ايه تكون رابتشر ايورتيك ايه انيوريزم، ودي صوره جميله لحاله ايورتيك انيوريزم، الوول كالسيفيك فباينه ايه يعني بتنطق الانيوريزم اهي. ودي بالصدفه العيان ده كان عنده جول بلادر ستونز ان اديشن، لكن هي دي انا جايبها لكم عشان ايه شكل الاورتيك انيوريزم. ودي لو رابتشرد تخيلوا ممكن يحصل ايه يعني. ابيجاستريك بين هي بتترابشر من الاول، بتفتح جراديولي وبعد كده ايه يبدا الليك، فبيبقى بين جامد قوي راديتنج للباك ويدخل العيان في كولابس وشوك بعدها. الفيتشرز دي تخليني على طول ايه افكر في الرابتشر اورتيك ايه انيوريزم. والى اللقاء ان شاء الله مع الموديول القادم باذن الله. شكرا جزيلا.